ليش هيجي فريدة؟ ليش هيجي؟ مو أني أحبك، ليش تعوفيني؟ بس أني ما عندي حظ، حتى بالمسلسل ما عندي حظ. بابا عدنان عيونه رصاصي، واخويا كمال عيونه زرق، بس أني عيوني سود لأن طالع على ماما مديحة. شنو هالحظ؟ ها سمر، شلونك وشلون الشركة؟ جمال، اكو مشكلة بالشركة ولازم احنا نعرفها ونتكاتف كلنا حتى نحلها. ادري بالمشكلة، ادري. لا لا لا، اكو مشكلة اقوى من هذا، ما حد يعرفها بس المشكلة يهمني نحلها. اعرف هاي المشكلة ما لها حل. لا، قلت لك اكو مشكلة اقوى من كل المشاكل اللي مرت علينا بالشركة. المشكلة مو بالشركة سمر، المشكلة مو بالشركة، المشكلة بيك انتي. مدى نفتهم على حكيك بأي شيء. أتمنى لو المخرج يخلي ترجمة مثلاً. جمال؟ نعم بابا. ايش بيك؟ يعني ما مبين على صوتي ايش بيه؟ لا. صحيح، أني صوتي بكل المسلسل نفس الشيء، من أفرح ومن أحزن ومن أضوج ومن أتغزل، حتى من أشوخر بابا صوتي نفس الصوت. مشكلة بابا، مشكلة. ما قلت لي شنو هي المشكلة ابني؟ فعلا جمال كلامه صحيح، اكو مشكلة بس ما حد يعرف بيها وما حد راح يعرف وشنو حلها. شنو؟ عوفك منها بابا، هاي كل شيء ما راح تفتهم من حكيها. المشكلة انه الشركة دا تخسر يوميا، وسهيل دا يقط بينا، وبعد كل هذا بعدنا اغنياء. ايش وقت نصير فقر الخاطر الله. خلي اخابر سهيل. استقري انت، استقري. هلو خالو، شلونك؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله زين. شلون خالو؟ لا احب ابشرك انه انتم ما راح تكونون فقر من نهاية المسلسل. اولا لان هذا ابنك جمال مو مال يشتغل عماله. والسبب الثاني لانه اذا انتم صرتوا فقر انا راح اقط بيمن. انا اكرهكم كلكم، واني جاي اقط بيكم كلكم، واني جاي ادمركم كلكم، بس انتم اسطوله ولا واحد بيكم كاشفني، وراح تبقون ما كاشفيني من نهاية المسلسل. Okay؟ طبعا راح نبقى اغنياء عن نهاية المسلسل. تريدنا نصير فقر حتى نروح نسكن يم كمال؟ عوفه كمال بابا، عوفه.